إذا جار الزمن واستعرض أحواله، وإذا تغير عليك وغير أحواله، وإذا تعسر أمر لك في الدهر فذيوم، وإذا قلبك أضاع الحلم ما ناله، وإذا زادت همومك زادت الأحزان، وإذا دينك أسرك بضيم، وإذا دينك أسرك بضيم أغلاله، جر أنفاسك بكامل خشوع الروح وعل الصوت وصلع للنبي وآله. السلام عليكم أيها الحضور الكريم، السلام على العلماء لأجل الله ورحمة الله وبركاته. نبارك لكم هذه الأيام المباركة بعيد الولاية، عيد القدير الأغر، وجعلها الله أيام فرح وسرور دائم إن شاء الله. علي شاعر الله، هذا علي إمام الشعر وانتخب رب الملا مادحا في وصفه أدبا، أوراقه الغيم والأحبار كوثره والعرش ساحته كي يصعد الخشب، يخط في ربه الأشعار مبتهلا، وشاعر الله إني صغته لقبا. دعنا عن الشعر، فالكرار ليس له في الخلق لا واحد يدنو له وشبه، أنا أهيم به في كل أودية وفيه أكتب، فالقرآن قد كتبه، أضيع في شعره في سيفه ومضت، ومشاعري بينهم في الحب مغتربة، أراه صنديد حرب في بطولته، لا يظهر المرتضى نحو العدا تعبه، في الحرب ينزع أرواحا بنظرته، والسيف طوعا له، والسيف طوع له لو مرة طلبه، يبارز الجيش فردا واحدا فترى كل الأحاسيس في الفرسان مضطربة، ويحصد الروس والفقار حرفته، لا العامري ولا جيش الورى غلبه، من سرعة السيف انظر في مبارزه، تراه كل حين يلمس الرقبة. هذا هو المرتضى لا سيف يضربه إلا بسجدته سيف الوغى ضربه، هوى وأملاك رب الخلق في شجن، والله من عرشه بالحزن قد ندبه، من مثله تذكر الأعداء صولته، من مثله تذكر الأعداء صولته، قف فيه دهرا لكي تحصي له رتبة، قد أرجع الشمس طوعا حين آمرها، وجاءت الشمس من رب الجلال هبة، قد كان من عالم الأصلاب منجذبا لله حيث النبي المصطفى جذبه، مضى وعاش مع المختار يخدمه، فأينما سار طه المرتضى صحبه، يخاف من ربه لا خوف من ملك، نسائم الله دوما منه مقتربة، الخمر يسكر عقل المرء عن قيم، مصيره لهب وذنبه حطبه،
لكننا قد شربنا حب حيدرة طوبى لمن نال كأسا فيه قد شرب. الخمر يسكر عقل المرء عن قيم مصيره لهب وذنبه حطب. لكننا قد شربنا حب حيدرة طوبى لمن نال كأسا فيه قد شرب. حتى كبرنا وقلنا ذكره شرفا يطل في عيده والناس مرتقبة. فاختاره المصطفى يوم الغدير له خليفة بعده والأمر قد نصب. في يوم بيعته والكف لاح لهم هذا علي أحب الله منتخبا. هذا علي أمير النحل سيدكم أميركم فاتبعوا أحكامه خطبا. فذبت فيه وقلبي اختار مسلكه أمشي على دربه ما خفت من عقبة. أهواه لم أدر عن سر الهوى وأنا سعيت في سره لم أكتشف سببه. سعيت في سره لم أكتشف سببه. وغريبة وغريب العاش دنيات بلا الكرار. والأغرب إذا مريم دون اسمه. غريب القار رابع مقتنع بالقول وعلي من ولد واحد يضر رقمه. غريب العايش بصحة وطبيع وزين وما قالت علي يوم ولد أمه. غريب الما يحب حيدر ولا يداني أشكان ابن طفتل يرفس النعمة. وغريب الذاب في الكرار ابو الحسنين وشاف النور بس ظل عايش بظلمة. علي لغز الله واسراره وكمال الدين وبالدنيا فقط الله الذي فهمه. يلما حب علي عندك منو يضاهي شمس الكون ما تتقارن بنجمة. عندك ذاك أدري ومن تقانع بيه لا اسم وصي ولا الهادي بن عمه. لا عند البتولة ولا حسن وحسين ولا مر النبي بشوق القلب ضمه. جرب مرة وانخل مرتضى بالعوز اصرخ يا علي ينزل وحي الرحمة. وجرب ذاك واصرخ لين بيح الصوت تلقى الخط قديم وخارج الخدمة. جرب مرة وانخل مرتضى بالعوز اصرخ يا علي ينزل وحي الرحمة. وجرب ذاك واصرخ لين بيح الصوت تلقى الخط قديم وخارج الخدمة. الموضوع مو شي طائفي وأحقاد بس هذه الحقيقة واقبل الصدمة. جاوبني اللي يحب حيدر تفجرة ليش وليش بكل قناة تقذفة وتشتمة. لو انت شجاع تجاهد الهدين هاي تفجرة مرة وهاي هتعدمة. قابلني لوحدك وانا وحدي وياك مو جاي يم تفجر بزحمة. مو ذنبي ولا بيد القلعت الباب هاي حيدر روح قبره وجاوبه وكلمة. هاي حيدر روح قبره وعاتبه وكلمة. مو ذنب النبي خلى وصي الناس بعد هاي النبي لو ناوي تزمه. هاي الجابت الكعبة وطلقت بيه هاي رباه النبي والكعبة هي أمه. غريبة عوف حيدر هذا من طاها ورث أحكام كلها ومنهج وعلمه. وغريبة لو طريت اسمه علي عالناس وما واحد يصلي على النبي باسمه.
علي علي ما مثل يتواجد في هالكون، ما حد مثله بغرام البار يخشع، قلع خيبر في حب الله بغضب، لا لأن لو بالغضب كم باب يقلع. في كل شي حيدر تميز عن الناس، وعلى عرش الطهر حيدر تربع، تشوفه يسبح أثناء الحرب دوم، وحتى السيف بيمينه يتضرع. منو المثل النبي يريح طاري، ومنو المثل الشمس لعيونه ترجع، كثر ما سيفه لهيبه بالحروب يخوف الكل قبل ما سيفه يطلع. إذا كان الضوى إذا كان الضوى أسرع شي بالكون، علي هو الضوى وبنوار أسرع. علي مثل الذهب في كل الأزمان، تشوفه بعيد باكن يبقى يلمع. علي مينا مجوعان المساكين، إذا شبعوا علي من جوع يشبع. لذلك من ينادي الجايع بدار علي، من دار للجوعان يسمع. علي أكرم كريم، ومنها الراس استضاف السيف ما خلاه يطلع. علي مدري شقولا بيه ببيات، اذا خطبيت بيت الثاني يطمع، لان كل بيت رايد حيدر يجيه، وكل بيت بعلي مضمون اروع. علي قال النبي في حقك المات، وكل كلمة بعلي من طه تسمع. إلهي والي من والاه مو قال، وقر إن الخليفة بعد لنزع خلافة وحده، هيك المصطفى يقول. ما حد قال الخلافة تصير أربع، خلافة وحده، هيك المصطفى يقول. ما حد قال الخلافة تصير أربع، أحبه وخلي يقولون عبد الناس، ولي الله وأعبده شلي يمنع. علي واحد على كتف النبي قام، إذا دين الله بتشتافة ترفع. بداية ولد في كعبة الله، أممات ببيت الله، يوم يوقع يجيب كعبة ويموت بين محراب، هاي تستاهل صلاة بصوت أرفع. خلصنا من علي، يجي الدور على أعداء علي. يا دواعش بالله فهمون على ملتكم، بي شرع جيتون قولوا شنه مذهبكم، راية الإسلام بيديكم ترف كل صوب، وبيها اسم المصطفى، مو هذه رايتكم. بالله هذا المصطفى وفعله صدق معقول، صار إرهاب النبي من زيف فعلتكم. النبي كان بحروبه يحارب الكفار، يحارب إسرائيل كلها وبالعدل يحكم، وانتو ناصرتم بن إسرائيل يا الفجار، وبالمسلمين الذبح، والشيعة مقصدكم بعلم أسود عليه اسم النبي المختار، والفعال تناقض اسمه، والذبح حمكم. هذا يا دين اللي يجوز ذبحة الأطفال، وصارت برقبة زلمنا تصول شفرتكم. هذا يا دين اللي يكفر شيعة أهل البيت، وهذا يا دين اللي يحز نحر اللي يخالفكم. جيت لعنة من سقر، يا لعنة التاريخ، والله من للعن أبوكم لا بجيتكم. لحية المؤمن وقار، أصور للإسلام
منه يسلم دام وسخة وقذرة لحيتكم، منه يسلم والشرع عدكم صبح بالكيف، وجنة الله هسه صارت كلها جنتكم، وجنة حور العين حق داعش فقط لا غير. هذا يا حورية ترضى تشوف وشرتكم، قلت بغداد وهو مو بغدادي هاي منين؟ شنه حال الدين؟ قولوا هذا مرجعكم، هم بس ذبح الروافض والصليبيين، خلي يروح امريكا لو امريكا بلدتكم. اللي يحب حيدر علي كافر مجوسي يصير، لان حيدر بيكم تنبأ وكفركم، لان حيدر شيعته من معدن الاطهار، وانتو ما تدرون حتى باللي خلفكم. مو ذنبنا بالحلال امنا ولدتنا سباع، الذنب والمشكلة تتكون بأمكم، روحوا سئلوها بأبوكم واخذوا منها جواب، والله أقطع إيدي هذه لو تجاوبكم. مو هند أمكم إذا والدكم المجهول، إش هالسلالة إش هالنسب لعنة على خلقتكم. إحنا شيعة عشرية والقيادة حسين، والملايك لينه تسبح وتلعنكم، مزبلة التاريخ انتو بفكرة التكفير، والو مي القذرة منهم كان مصدركم، بفتوة التفجير بينا والذبح بالسيف، وذبحة الشيعي فقط بالذات فتوتكم. لاحترام بقولي لا نغزى ولا إيماء، هذا تاريخ وحكاياما ونقل عنكم، جدكم ابن العاص أظهر عورته من الخوف، أبو عزرائيل جاكم كشف عورتكم. علي قالع خيبر ويشهد له التاريخ، وعن قريب وعن قريب الله بقدراته يقلعكم، باشر تهربون بذيال الخزي والعار، وبس جهنم يا دواعش تالي يضمكم، ومن تروحوا حق جهنم تالي بالتحديد سلموا لي هناك، اعلم عاوية جدكم، سلموا لي هناك، اعلم عاوية جدكم. يا نسمة العشق العظيم على الخلائق هلهلي، غني نشيد الحب والميثاق في عبق الولي، أي اليوم شاء الله أن يحيي الغدير فجلجلي، لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا الله نصبه أميرا بالخلافة يعتلي، فازت محبوه وباغضه بنار يصطلي، أوما صغى للمصطفى قولا يؤكد ما يلي، لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا المرتضى العشق الأخير لنا بقى والأولي، وبذكره لا هم إلا أن يزول وينجلي، يا أرض قولي للسماء ويا كواكب انقلي، لا سيف إلا ذو الفقار ولا فتى إلا. ارفع يديك أيا موالي وانصر المولى، علي ارفع يديك أيا موالي وانصر المولى، جدد ولاءك للإمام المرتضى الوالي، قولوا جميعا في الشدائد يا علي يا، صلوا على ذكر النبي إذا وليكم علي.